زوينة alors كنتي خايبه. ملي زوينة وثقه في راسها وهكاك غادا وكتهز في راسها ويلا يلا يلا غادا وهزه كتافها في السماء، هذيك راه ثقة في راسها. علاش غدير شي قبول؟ انا نمشي ندير المحبة بيني وبين صاحبي وراجلي. اش من المحبه؟ راه ما بغاكش صح. وبنادم قراده هذا. هضري لينا على الجواد. نعم لويزا، ولويزا راه غنصيفطهم عليك، سيري تبعدي مني، راه غنصيفطهم لك عليك نفر نفر. صيفط هنا محبة اختي غادي ديري، اللي بغاك راه بغاك. اش من محبة غادي ديري؟ اشنو التخربيق؟ ما جانيش. شكرا. نتيا تسنى العواشر. J'attends العواشر pour faire الشرويطه de حياتي. سلوى حبيبه، ميرسي. بنادم صابح نادم والسيد ما كيعياش. الله يحفظك ليا سلوى واحلى سلوى، الله يكبر بك. السيد مازال مسكين ما نضش من الدقة ديال العيد الكبير، عاد هز الراس قال ايه الحمد لله تنفس. عاشورا جات دف هبط. دخل المدرسة تا هو داخل ولا داخل في العواشر. دخل المدرسة ولا داخل، بغيت نقول لكم حكا دخل المدرسة ولا تا هو داخل في العواشر. عاوتاني جا العواشر العواشر العواشر، العيد الكبير، شعبان، جمادى الاولى، جمادى الثانيه، وبنادم غادي خدام. واش ما كتقاوش الله؟ واش ما كتخافوش من الله سبحانه وتعالى؟ راه تحطوا على الفلوس اللي غادي انا ماشي نخسرهم على بوركابي، نمشي نشري بهم انا الحوايج ونتمنظر بهم ونجيب سيد الرجال ونمشي نقاد شعري ونمشي ندير المانيكير ونفخ وجهي ونقاد شلاقمي ونجيب واعر غير بالجمال ديالي. بقى لاصقه انا هاري السروال، سروالو هاري ولا لا. هذيك ناجحة، علاش انا ما ناجحاش؟ نطلع عمر شي واحد ما كيطلع طاح. لا يصح الا الصحيح. اللي ناجح ناجح واللي مقبول مقبول. وخا ما عرفت شنو بنادم يطير شي تجمع الانس والجن باش تادي داك الشخص، راه والله لا تادى. واللي كنشوف انا كاع دخلت ابو قصي بغيت لا يدير جيجي، ما فهمتكش اخويا شنو بغيتي تقول. شوف انا كاع دخلت لداك الله يحفظ لديك البلاصة ما نبغيها حتى شي واحد، واللي مشدود الله يطلق سراحو. دخلت لديك البلاصة وبقاو الناس مساكن متعاطفين معايا، والقايده غير الله يطلق سراحها، والفيديوهات ديالي كاينين وانا في العيد الكبير مشدوده، وبقى داك العيد داك الترند ديال هاك قطيبك جيب قطيبي، وانا كاينه والحضور ديالي كاين وانا كاينه حاضره في السوشيال ميديا وانا مشدوده، والله اللي عالم بيا. ومنين خرجت لقيت الناس تعاونوا معايا، لقيت الناس حبيبه ديالي لويزا، والناس دخلوا عندي مساكن وتعاونوا معايا وكيبغيوني، كيبغيوني الناس. المحبة الناس راه ما كتشراش. وانت تمشي تخدمي المغرب كامل هو ما يمكنش يبغيك المغرب كامل، ما يمكنش. اولا انت تمشي تخدم المغرب كامل باش يبغيوك الناس. راه الناجح، راه اللي ناجح في شي domaine راه ناجح في شي domaine. وداك الشيء سبحان الله c'est un don، c'est un don. الله يحفظكم ليا خوتي، c'est un don. هادشي ديال السوشيال ميديا راه c'est un don عند الله. راه النهار الاول فاش تحلي الكاميرا راه حنايا راه بحال اللي كنتلبسوا في خباركم بصح، راه ماشي la même personnalité. انا فيا الضحك والنشاط وديك الشيء وفيا الجرأة وفيا كلشي، في الواقع راه je suis la même، ولكن هنا زايدة شوية. تيما الحبيبه، الله يكبر بك، الله يعطيك الخير، الله يرزقك. شكرا بزاف البنات على الدعم ديالكم، كنبغيكم بزاف. نمشي لهي اخوتي لحقاش تليفوني قريب يديشارجا. تليفون واحد مقاتلين معاه حتى حنايا والاخر مقرقش حتى هو. ابو قصي غيتا بغيت زوجه يكون عندها فلوس. وسير تبعد مني، كلشي حازق هنايا، وانت اللي عندهم الفلوس هنايا والله لا عطاوك شي درهم. هادو راه بنيتات القايده غيتا مطاورات. جيت تضحك انت على هنايا بنيتات القايده غيتا، والله تيشدوك يشتفوا عليك، والله تيتحاموا عليك في هذا اللايف. المهم اخوتي قلت لكم اش كنا كنهضروا على شي حاجة ونسيت. كضحك. اش كنا كنهضروا على اش كديري وجهك؟ كندير اختي crème de jour، crème de nuit، واخا تكون غير نيفيا، المهم ما تخليش وجهك ناشف. البنات اللي ما عندهمش les moyens شريو غير نيفيا، نيفيا داك البيضة، ديك نيفيا البيضة الحك شريو. تيما الله يكبر بك حبيبه ديالي، الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير، الله يعطيك منين تعطي. شوف اخوتي البنات اللي ما عندهمش les moyens، احلى تيمة في العالم، شكرا. البنات اللي ما عندكمش les moyens ديروا نيفيا سوفت، هاد نيفيا سوفت زوينه، ما تخليوش غير وجهكم ينشف. ومكياج ما ديروش مكياج رخيص، مكياج خايب حبيبه. ماشي داري اختي، راه ديور الناس. انا جالسة غير في hôtel appartement هاد الساعة هادي، مازال ما حنش علينا الله نديرو دويرتنا. انا واخا هكا كنحمد الله وكنشكرو. كناكل العدس، crevettes royales، اللوبيا ما عنديش، نضرب السردين، نضرب حك ديال الطون. اللهم اديمها نعمه والحمد لله دائما وابدا. محد كي كتقنعي. بنز شكرا شكرا حبيبه، درتك abonnée. محدكم كتقنعوا كتقولوا الحمد لله. الله يحفظك ليا اختي لويزا. محدكم كتحمدوا الله وكتقولوا الحمد والله العلي العظيم. انا ما عنديش صحابات وتانا جلس شي مرة ما عنديش فلوس. السي محمد كيفاش تربى وفين ترعرع وفين اي الوسط اللي تكبر فيه، كيفاش كان وكيفاش كان التعامل ديال الوالدين معاه، وفين قرا وفين وصل. رجعوا 1900 غويته فا لويزا، رجعوا سنة 1980، هما يرجعوا ينعسوا. فقتو كان مازال ما طلعش النهار. لا خليوني خزيت، خليوني نكون شوية sérieuse. يا بيوتي بعدي مني. 1980 كان، ما بغيتش نقول 1984، الزيادة ديالي انا حرام هذا القتال هذا اصبر، حيت الناموس ما عرفتش ناموس ولا حشرة شي حاجة كديرونجيني. 1980 هي فين تولد السي محمد، السنة اللي تولد فيها. تولد في النواحي ديال مدينة الدار البيضاء. يا لطيف يا لطيف، احلى اي بيوتي في العالم واحلى سكينة الحب، احلى صالون في العالم. كبر في 1980، تولد في واحد المنطقة خارجه على مدينة كازابلانكا. العائلة ديالو متكونه من الاب والام، وعنده اخت كبيرة تزوجات في سن صغير. سي محمد كبر، منين حل عينيه لقى راسو عايش في واحد السكن ما موفرين فيه حتى شي حاجة، ما فيه لا ما عندهمش الضو، يعني في واحد القرية صغيرة. الماء كيسقيوه، يعني كانت الظروف ديال المعيشة ديالهم ظروف صعبة. كانوا كيمشيو، كيشوفوا امو كتعذب، امو كانت كتمشي مرة مرة كتمشي للمدينة كتخدم في الديور. كانت الاب ديالو. المهم اخوتي كبر لقى مو مسكينه مرة مرة كتخدم في الديور، مرة مرة كتمشي للمدينة كتخدم، مرة مرة كتبيع في الخضرة. الاخت ديالو كانت كيبقى هو وختو الصغيرة في الدار. كانت اختو مسكينه صغيرة هي اللي كتكون امها خارجه وشي حاجة كتدوز على الحكاك. بعد كبر الولد، كان واحد الجار ديالهم ديما كيدخل الدار فاش كان السعديه الحبيبة، فاش كان الاب ديالهم كيكون غايب. خوتي الهدايا القيمة والتكبيس وال partage، حنا مازال في التكبيس 55، ما وصلتناش حتى 100. كان واحد الجار ديالهم سميتو الحسن، انا نقول لك الحسن سميتو الجار ديالهم، شنو سميوه؟ شو سميوه؟ عبد السلام. الجار ديالهم سميتو عبد السلام. هاد عبد السلام هذا كان الولد كيشوفو ديما تيدخل عندهم. مصطفى مشات ليا، خليتها المرة الجاية نقول مصطفى. هاد عبد السلام كان ديما كيدخل الدار ديال السي محمد والام ديال الدار ديال الام ديال السي محمد. فاش كان الاب ديالو كيغيب كان كيدخل دايما بواحد السيد. مشات خوات الدار، ياك عاودي على تهمي بنانا ولا تا اختي انت كنعاود على القصة. خوتي تكبيسوا ال partage. تزوجات هربات من المشاكل، ربي سهل عليها في واحد ولد الناس تيبيع البطاطا والخضره في السويقه، عنده المحل ديالو. بقى السي محمد كيشوف كل نهار كيشوف الام ديالو ما كيسوقوش ليه. واحد المرة في العيد جا لدارهم، كبر السي محمد وصل في عمره شي 20 عام ولا خدام في المرسى. واحد المرة جا في العيد، ماما ما كتسولش فيه، ما كيسولش فيه، ما كيسولش فيه. d'accord سير في حالك، ما يمكنش. واخا اختي تعاود القصة، واخا نعاود حقاش دخلتي ودابا تفرجي. هلا باي. جا السيد، لا السي محمد عنده واحد البنية صحية، عنده واحد la boule كبيرة لداخل، بغى يفرغها، ولكن مشى.